أهلا بكم في قناة فكيرة وحكايتي مع التحرش الجنسي. في كتابي جئت ورحلت كتبت قصة تحت عنوان المبرمجون. كان بطل القصة بيحاول إن هو يهرب من البرمجة اللي هتخليه يفكر ويتصرف زي كل الناس اللي حواليه. لو دي أول مرة تشوفوا القناة ما تنسوش إن انتوا تشتركوا. تقدروا تشوفوا كمان حكايتي مع ختان الإناث والذكور وحكايتي مع الميكروبيوتيك، وعلى قناة يونيك تي في أن تكون مثليا أو being gay. لكن قبل كل ده حكايتي مع التحرش الجنسي. أنا نشأت في أسرة منعزلة بعض الشيء، ما كانش في ناس كتير بتزورنا، احنا بنزورش ناس كتير. حياتي كانت ما بين البيت والمدرسة، والمدارس كانت كلها مدارس بنات. علاقتي بالشارع كانت علاقة محدودة. أي نشاط إضافي كان بابا بياخدني ويوديني ويرجعني بالعربية. بعد ما خلصت الثانوية العامة كان بابا بيوصلني لأحد الكورسات وبصلي وقال لي: تريزا، انت دلوقتي كبرتي، هتروحي لوحدك، تركبي المترو الأخضر ده وتروحي. بعد ما خلصت الكورس رحت وقفت على محطة المترو، لقيت المترو جاي، قعدت اشاور له، وقف، ركبت، وافتكرت ان هو وقف عشان انا شاورت له. جوه المترو قاعدة مترقبة فين المكان اللي هنزل فيه، فين الشارع بتاعنا. واول ما لمحت الشارع على طول افتكرت كل الافلام المصرية اللي كنت بشوفها والشوارع المصرية اللي كنت بعدي عليها لما بلاقي الناس بينطوا من والى الاتوبيس. وقلت جه الوقت ان انا انط. ابتديت اتجهز، بنزل على سلالم المترو، الباب مفتوح، الكمساري ورايا شايفني بس مش متخيل اللي انا هعمله، والمترو ماشي باقصى سرعة. نطيت طبعا، لا حول ولا قوة الا بالله. لقيت نفسي على الارض، دم. روحت لماما وانا بعرج: ايه ده، في ايه؟ قلت لها نطيت من المترو. بعد حوار قصير مع ماما اكتشفت ان ما كانش في داعي ان انا انط عشان المترو بيقف على محطات. لهذه الدرجة انا كنت بريئة وساذجة. راكبة المترو بعد ما عرفت ان المترو بيقف على محطات، كنبتين قصاد بعض، قدامي راجل وست وانا قاعدة جنب الشباك. وفي احدى المحطات ركب راجل تخين وضخم وقعد جنبي. اتزنقت، بقيت مزنوقة جدا جنب الشباك، مش عارفة اروح فين. وبقول في نفسي معلش، ما هو تخين، هيعمل ايه؟ ابتدى يرفع رجله وينزلها، يرفع رجله وينزلها، ويحك في رجلي، يحك في رجلي. قلت معلش، ما هو جايز متعود يهز رجله. وبحاول ألزق جنب الشباك لكن مفيش، أنا مزنوقة جدا وهو واخد مساحة كبيرة جدا، وبيتكلم مع الناس اللي قصادنا عشان يشغلهم عن اللي هو بيعمله. أنا أول مرة أتحط في موقف زي ده، مش عارفة أتصرف إزاي. جت محطتي الحمد لله، نزلت، روحت، قلت لماما، قالت لي ده راجل سافل وقليل الأدب وكان المفروض قمت من جنبه على طول. ده كان أول يوم تحرش. بمرور الوقت والسنين بقى شعاري في الحياة كله بالحذاء إلى أن يثبت العكس. تحرش النكتة من أنواع التحرش اللي الناس بتختلف عليها. في ناس بتقول والله لو واحد معدي وقال كومبليمو، نكتة، مقولة لطيفة، يبقى مفيش مشكلة. وأنا نفسي كنت بفكر كده لأني كنت في المجتمع ده. وده يرجعني لقصة المبرمجون، ولينك الكتاب في الديسكريبشن بوكس. ماشي أنا واحدة صاحبتي
وواحد جاي في الاتجاه المقابل، وقبل ما يعدينا قال احلى واحدة فيكم اللي لابسة جزمة حمراء. انا لابسة جزمة بيضة، صاحبتي لابسة جزمة سودة. فاين بيهزر. بمرور الوقت والسنين اكتشفت ان مفيش حد بيعدي من غير ما يقول حاجة. لازم يقول حاجة، لازم. انت مبوزة كده ليه؟ في حد مزعلك؟ معلش انا مش بعاكس، هي الساعة كام دلوقتي؟ لما سافرت اوروبا وابتديت اعيش في اوروبا في بداية حياتي، ابقى ماشية في واحد جاي في الاتجاه المقابل، اقول هيقول هيقول هيقول، الاقيه ما قالش حاجة. شوية شباب مراهقين شكلهم كمان سكرانين بيضحكوا بصوت عالي، دول اكيد بقى هيقولوا هيقولوا هيقولوا، ما قالوش حاجة. بمرور الوقت والسنين لقيت نفسي ماشية في الشوارع الأوروبية في هدوء وسكينة، عقلي مش متحفز لأن في حد هيقول لي حاجة. تحرش البحلقة بتكون في ضحية ماشية وفي واحد بيبحلق فيها، بيتفرس في كل جزء من أجزاء جسمها وبيتابعها بنظراته أثناء حركتها. النوع ده من التحرش موجود في فيلم شرماوي اللي دلوقتي موجود فري على اليوتيوب، وهسيب لينك في الديسكريبشن بوكس. صاحبتي في شرم الشيخ، صديقتي الإنجليزية، اتخنقت من البحلقة، زهقت من كتر ما الناس بتبحلق فيها أو الرجالة، وقررت إنها مش هتسكت وهتتخذ موقف إيجابي وهتروح وتواجه هذا الشخص اللي بيبحلق. فبقى لما واحد يبحلق لها تبحلق له، أو تبحلق له وتقرب منه وتيجي جنب وشه وتقول له Are you happy now؟ يعني انت مبسوط دلوقتي، عشان تحسسه قد ايه ان البحلقة بتضايق. ولكن ردود الفعل كانت عكس ما هي متوقعة. في الحالة الأولى لما كانت بتبحلق، الراجل كان بيفتكر ان هي كمان interested فيه، وكان بيجي عشان ينتقل للمراحل اللي بعد كده. أو لما تيجي جنب وشه وتقول له Are you happy now؟ كان الراجل يقول ايه الست المجنونة دي؟ هو مش متخيل ازاي الضحية ممكن تيجي وتواجهه بالمنظر ده. هو شايف ان من حقه يبحلق. تحرش اليد الخفية من اوائل انواع التحرش اللي انا تعرضت ليها بشكل شخصي. كان نازل اتوبيسات مكيفة، وكان الفكرة انه احنا هنعمل اتوبيسات شيك بتكييف، كراسي مريحة، ستاير ترحم الناس اللي عندها القدرة انها تدفع جنيه 2 جنيه زيادة من حشر السردين اللي بيكون في الاتوبيسات النقل العام والمينيباصات والميكروباصات. راكبة الاتوبيس المكيف وقاعدة جنب الشباك والستارة جنبي، وإذ بي ألاقي حاجة مكلكعة هنا اهو. أنا كل تفكيري إن دي الستارة، فقلت أنا هاخدها أربطها عشان ما تضايقنيش. بمسك وإذ بي ألاقي كف بني آدم طالع في إيدي. طبعا أنا إيه ده؟ ببص الكف ده متوصل بإيه؟ لقيت طبعا دراع، وفي راجل قاعد ورايا هو اللي رامي دراعه قدام.
وعامل نفسه نايم. ليه؟ عشان لما حد يكلمه ايه انا جيت جنبك انا كنت نايم. لما اتكلمت مع مجموعة من البنات لقيت انه actually كلنا تعرضنا للنوع ده من التحرش، لدرجة ان بمرور الوقت والسنين بقيت اقعد على طرف الكرسي في اي مواصلة عشان مش قادرة اسند ظهري لان في حاجات بتطلع من ورا. تحرش اخطف واجري من انواع التحرش اللي انا برضو تعرضت ليها بشكل شخصي. ماشية في واحد جاي في الاتجاه المقابل بيمسك منطقة حساسة ويطلع يجري. في ناس بتحصل معاها او في بنات تانيين وستات بيحصل معاهم بشكل اخر، ممكن يجي من ورا ويضربها على منطقة حساسة ويضحك ويجري، يشتمها شتائم حقيرة جدا ويجري. كل واحدة ونصيبها. في زي حقد وغل وكراهية لهذا الكائن الذي يصنف أنثى. تحرش مدخل العمارة بتكون في الضحية راجعة من مدرستها، شغلها، جامعتها، يعني ايا كان سنها او اللي بتعمله في حياتها، وبتدخل العمارة وفي واحد متربص بيها. المفروض انه لو البواب ده اختراع مفيد انه يفيد في الحالات دي، ولكن انا من وجهة نظري ان البواب مهنة ملهاش لازمة في العصر الحالي، لانه السكيورتي ممكن يكون عن طريق الانتركم، الدليفري، كل المحلات بتعمل دليفري، حتى الصيدليات. وبالنسبة لنظافة السلم فممكن حد من سكان العمارة يقوم بالمهمة أو شركة نظافة. anyway الضحية داخلة العمارة يا يستنى عليها لحد ما تطلع السلم يا يهاجمها في المدخل، يخطف ويجري، يحاول يغتصبها، يعني بتختلف من حالة للتانية. تحرش الأعياد طبعا من أنواع التحرش اللي اتكلمت عنها كافة وسائل الإعلام العالمية. أنا عن نفسي في وقت الأعياد ما بحبش أخرج من البيت. الحقيقة إن دي أول مرة أحكي القصة، ما كانش ينفع إن أنا أحكي قبل كده. كنت في الوقت ده عيانة بقالي كتير، كنت بروح لدكاترة بخصوص ان انا عندي مشاكل في الاكل، ما باكلش، وزني نزل جامد، طول الوقت في السرير. واخر دكتور رحت له قال لي ان انا احاول اكل حاجة يعني اكون حباها، احاول انسى، احاول اخرج نفسي من اي مشاكل نفسية اكون بمر بيها. كانت في ليلة من ليالي الشتاء في مصر الجديدة في هليوبلس، الساعة 7 بالليل. نزلت أجيب أكل، لابسة بنطلون وجاكيت تقيل جدا لأن الدنيا كانت برد، وماشية جبت الأكل ومروحة، وفي الاتجاه المقابل جاي طفل عمره لا يزيد عن 11-12 سنة، بيبحلق لي زي اي حد محترم. عملت نفسي مش واخده بالي، عداني وفجأة لقيت ذئب نطت عليا من ورا، بيكتف دراعاتي، بيشنكلني من رجلي عشان يوقعني، وبيفتح البنطلون كله في حركة واحدة. انا طبعا ضعيفة وبقالي فترة عيانة، وهو طفل بس مستعافي. وانا بحاول اقاوم، بحاول ان انا ما اقعش عشان لو وقعت ما اعرفش ممكن يعمل ايه. وانا هاديه بطبعي، ان صوتي يعلى ده حاجه صعبه، ولكن لقيت نفسي بصوت.
بصوت وابص على الشبابيك. الشبابيك منورة، منطقة مأهولة بالسكان، في ناس. المفروض مفيش حد بيبص من الشبابيك. بوابين؟ مفيش بوابين. وانا في غمار هذا الصراع بحاول ان انا مقعش، وهو بيحاول يوقعني، وبيفتح البنطلون وبيمد ايده. لقيت واحد معدي، قلت الحقني حوشو. هو شايف اللي بيحصل، ولكن لقيته بيقرب مني بهدوء شديد وبيقول لي انت تعرفيه؟ انا كل ما افتكر الحادثة دي ابقى عايز ارجع انتقم، مش من طفل الشوارع ولكن من الراجل اللي قال لي انت تعرفيه. هو يفرق اذا كنت اعرفه او لو كنت معرفوش؟ طبعا لقيت مفيش فايدة من الراجل ده، عامل زي خيال المآتة ملوش لازمة. ففكرت في فكرة، افتكرت ان اسم الشرطة قريب، اسم النزهة. وفي الوقت ده كانت الناس لما تسمع شرطة او بوليس بيعملوا لها 1000 حساب. فقلت له امسكوا معايا دلوقتي هناخده اسم النزهة. الولد سمع اسم النزهة او اسم الشرطة طلع يجري وهو بيشتمني أبشع شتايم جنسية ممكن تتشتم في العالم.